السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ونقول لكم اهلا بكم ومرحبا بكم في قناتكم. اذا اللي ماهيش مشتركة معايا نتمنى انك تشتركي في القناة، مرحبا بك، وتفعلي الجرس باش يلحقك كل ما هو جديد ان شاء الله. اذا اليوم راح نوري لكم كيفاش تحافظوا على les strass نتاعكم. Bien sûr على بالكم باللي les strass نخدموا به تقريبا في كل حاجة، نخدموا به في الكلاكوات، في القفاطن، في الجلالب، هنايا نخدموا فيه في كل حاجة، و surtout في الكراكوات بالك ما تلقاوش كراكو ما فيهش les strass. المهم هنا كي نخدمو ونكملو ما نقدروش نخلوه هكاك parce que يولينا بهذه الطريقة. انا عندي شوية، شوفوا كيفاش راهو كحل، راكو تشوفوا من اللور كيفاش راهو كحل. شوف هو les strass الحر كي يكون بهذه الطريقة هذه، شوفوا كيفاش يكون doré شباب حر doré. Voilà شوفوا par rapport هذا وهذا، فرق. شوف هذا راهو فرق شاسع. طبعا كيفاش تحافظوا عليه باش يبقى دائما بالجودة تاعو هذه ويبقى دائما حر. كي تخدموا وتكملوا وطبعا تكملوا خدمتكم، سواء يكون في البوبينه تاعو ولا يكون محلول كيما هذا، كيفاش تحافظوا عليه؟ ديروه دائما في البلاستيكه نتاعو، دائما ديروه في البلاستيكه. هو كي يتباع، كي تشروه يتباع لكم بالبلاستيكه تاعو. شوفوها كيفاش تتباع، هذه جديدة مازالت بالبلاستيكه تاعها، شوفوها مازالت بالبلاستيكه. Donc هذه تقعد هكا peut-être عام ما يصرى لها والو، بالك بكثر ما يصرى لها والو. Mais كون نخلوها هكا بلا ما نغطيوها، بلا ما نديروها في بلاستيكه هكذايا ونغطوها، اللون تاعها راح يكحل وراح يولي لنا كيما هذاك ال morceau اللي وريته لكم دوكا. Donc من الاحسن اننا نخبيوها دائما les strass تاعنا، سواء يكون محلول كيما هنا هذا وهذا كيف كيف، هذا يا برك راهو محلول ماهوش في البوبينه تاعو، mais قعد عنده plus، عنده بالك شهور وهو هنايا ما صرالو والو، اللون تاعو بقى doré وشباب. نفس الطريقة ايضا بالنسبة للعقاش ال cassé ولا للعقاش ال cassé ولا السمسم، ولا دائما كي تكملوا تخدموا به ولا تحطوه دائما في ال sachet en plastique تاعو باش تبقى اللمعان تاعو دائما فيه. هذو دائما بالنسبة للالبسه تاعنا. ايضا عندي les supports تاعنا. شوفوا هنا عندي دوك نجبدها ونوريها لكم. Voilà البنات، شوفوا هنايا عندي هاد les supports اللي نخدموا بيهم، يجوا تحت par exemple يجوا في، نقولوا هنايا يجوا في قلب تاع ورده هكذايا، يجوا في القلب نتاع ورده كيما هذه. هاد les supports هذوما نشوفوا من تحت كيفاش راهي كحلة، donc c'est pas beau du tout. Donc علاش راهي هكا؟ Parce que ما كنتش مخبيتها في boîte en plastique. انا les supports تاعي généralement دائما نخبيهم في boîte en plastique، mais هذه ما كنتش دايرتها boîte en plastique ولا sachet، donc c'est pour ça اكحالت لي ولات لي هكا. Donc شوفوا هذه كنت دايرتها، هذه شريتهم بالك في نهار واحد ولا des يامات متقاربين، mais هذه عندها شحال هذه. بصح شوفوا راهي كيما هذه، شوف راهي نفس الجودة. Mais هذه pardon وعلاش راهي هكا؟ Pardon وعلاش راهي هكا؟ Parce que كنت دايرتها في boîte en plastique، هذه ما كنتش دايرتها boîte en plastique، donc راهي كحلة. Voilà كحالت وما نقدروش نخدمو بها دركا. Donc النصيحة تاعي لي وشنو هي؟ هي كل support ات ولا كل ما يتعلق بالعقاش دائما تحافظوا عليه في sachet en plastique هكذا، sachet ادخلوها ما يصرالها والو، المهم خبيوها وحافظوا عليها باش حتى هي تبقى بالجودة تاعها واللمعان تاعها. نتمنى la vidéo تاع اليوم يكون عجبكم وتكونوا فهمتوني، ما نعرفش نشرح بالطريقة مثاليه، mais حاولت ان نشرح لكم ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هذا هو la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime وتشتركوا في القناة باش يلحقكم كل ما هو جديد ان شاء الله، وبقاو على خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا.